السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية تخاطب بسمة حسين. حلقة النهاردة عن الحمية الغذائية، وعايزين نعرف هي الحمية الغذائية فعلا بتعالج التوحد ولا ملهاش علاقة خالص بعلاج التوحد؟ هنعرف الإجابة دي خلال الفيديو. ما تنسيش تعملي اشتراك في القناة وتفعلي الجرس وتدوسي على اختيار الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلك على طول وتقدري تتابعيه. تابعي معايا الفيديو للآخر. الحمية الغذائية يعني ايه حمية غذائية؟ يعني انا ببدأ دلوقتي ابعد عن بعض المنتجات اللي ممكن تكون سبب في مشكلة عندي. وطبعا في الغالب هم قالوا ان الكازين والجلوتين هم الاسباب اللي بتسبب التوحد، او لو منعناهم عن الاطفال التوحد بتقلل من اعراض التوحد وممكن توصل للشفاء. هل الموضوع ده حقيقي؟ هو بعيد كل البعد عن الصحة. بسبب ايه؟ ان اصلا لو اي انسان طبيعي عمل دايت او عمل حمية غذائية وامتنع تماما عن منتجات الالبان ومنتجات القمح، هيلاحظ فرق كبير في صحته وفي نشاطه وحتى عملية الهضم. احب اوضح برضو ان الكازين هي منتجات الالبان وان الجلوتين هي منتجات القمح. طيب دلوقتي انا كانسان طبيعي ابتعدت عن منتجات الالبان ومنتجات القمح، لو ابتعدت عن المنتجات دي انا ممكن الاحظ جدا فرق في عملية الهضم عندي وان الامساك اتعالج. نفس الفكرة اطفال التوحد بيعانوا دايما، اغلبهم بيعانوا من الامساك، وده اللي بيسبب العصبية عندهم وان هم دايما بيكونوا مش في المود، وكمان بتلاقيهم متنرفزين، وصعب جدا يكتسب منك اي مهارة وهو في حالة العصبية وحالة النرفزة دي وحالة المغص اللي هو بيعاني منها. وطبعا عشان هو مش عارف يعبر ما بيقولكيش انا بعاني من ايه، فانتي بتلاحظي بس ان هو بيعاني من عصبية ونرفزة وعلى طول الطفل مقريف ومش في الحالة الطبيعية. ده بيكون بسبب آلام المعدة عنده، وبيكون عنده مشكلة في الإخراج. يعني ممكن طفل التوحد ما بيدخلش الحمام غير مرة كل 3 أيام. فالموضوع بالنسبة له لا، يسبب له مشاكل كتير، يسبب له كمان عدم تركيز. ففي دراسة اتطبقت ان هم منعوا الجلوتين والكازين عن اطفال التوحد، لقوا فرق كبير جدا في نشاطهم وتعاونهم وكمان عملية الاخراج، فبالتالي قالوا ده بيساعد على التحسن. ما هو طبيعي احنا لما بنعالج اي مشكلة عند طفل التوحد بيفرق كتير في قدراته، يعني بنلاحظ ان هو بدأ يركز، بدأ ينتبه، بدأ يكتسب مهارات بصورة افضل. فجت الفكرة من هنا. لكن كعلاج نهائي للتوحد او هو ده السحر اللي بيعالج التوحد، لا، عشان نكون واضحين ونكون برضو يعني جايبين الموضوع من ناحية علمية أكتر. طيب دلوقتي أنا عايزة أعرف مشكلة الإمساك اللي عند طفلي اللي ممكن تكون سبب في كل الأعراض اللي عنده، سواء عدم تركيز، انتباه، عدم تواصل أو تفاعل، وعدم اكتسابه للمهارات، بسبب إن هو دايما في حالة عصبية وحالة آلام معدة وعنده مغص ومتنرفز. فعالج الإمساك إزاي؟ احنا هنعمل حاجة كده، احنا يعني اغلب الاطباء ممكن بيعملوها ويكتشفوا من خلالها هل طفلي بيعاني من حساسية من الالبان ولا من منتجات القمح. فبالتالي حضرتك هتجربي ان انت تمنعي عن طفلك منتجات الالبان وتشوفي عملية الهضم عنده شغالة ولا لا، وبدأ يدخل الحمام بانتظام ولا لا. لو لاحظتي ان الدنيا انتظمت جدا يبقى انا ابني منتجات الالبان بتأثر عليه جدا، وبالتالي بتقدري تكتشفي ان هو فعلا بيعاني من حساسية من منتجات الالبان وهي الكازين. طيب لو انا عملت كده ولقيت ابني برضو عنده امساك ونفس الاعراض ونفس المشكلة، جربي امنعي عنه منتجات القمح. جربي، احنا كل ده بنشوف اسرع الطرق وابسط الطرق اللي تريح طفلي او فعلا بتساعد في اي تطور ولو بسيط. هجرب ان انا امنع عنه الجلوتين اللي هو منتجات القمح، واشوف يعني امشي مدة اسبوعين او 10 ايام، اجرب لو فعلا عملية الهضم عنده انتظمت وبقى يدخل الحمام بشكل منتظم وطبيعي وبدأ يفوق وبدأ يتعاون والعصبية قلت، يبقى انا كان ابني عنده حساسية من القمح، من منتجات القمح. فنبدأ خلاص نتوجه لدكتور ونبدأ يخليه يتابع معانا ويقول لنا نمشي ازاي.
في ملحوظة مهمة ان احنا لما بنيجي بنوقف الألبان بنبقى بناخد منتجات القمح عادي جدا عشان عايزين نعرف ونحدد هل المشكلة في اللبن او منتجات الألبان عموما ولا لا. وكمان لما بنيجي نبدأ نشوف الحساسية هل من القمح بس، يبقى لازم ناخد ألبان عادي عشان نعرف برضو هل المشكلة في القمح بس ولا المشكلة فين بالظبط. طيب احنا دلوقتي عملنا ده مرة وعملنا ده مرة ولقينا برضو لا احنا نفس يعني بنعاني من نفس الأعراض. طيب هنجرب ان احنا نوقف الاتنين ونشوف برضو عملية الهضم عند طفلي ايه وهل نشاطه اختلف ولا لا. لو حضرتك لاحظتي ان فعلا نشاطه اختلف وان احنا وقفنا الاتنين، وانا عارفه ان ده هيبقى موضوع مرهق جدا لان انت لازم تدوري على بدايل للقمح وبدايل لمنتجات الالبان، ولكن طالما في راحة طفلي أنا لازم أحارب ولازم أشوف كل الطرق اللي تساعد في تطوره وفي راحته. وما تنسوش أهم حاجة لازم متابعة مع دكتور، يعني ما ينفعش أوقف وأدخل عنصر معين بدون ما يكون دكتور معايا. لكن أنا بتكلم إن الأم في الأول تجرب وتشوف طفلها جسمه فيه حساسية من أي حاجة بالظبط، ولو هي مش قادرة تحدد برضو لازم تتوجه لطبيب هيساعدها في التحديد بالظبط ويقول لها الإجراءات أو الخطوات الصح اللي تمشي بيها في إن هي توقف إيه وتاخد إيه أو يبقى إيه البدايل، عشان برضو الموضوع بيبقى مرهق جدا. وبالتالي احنا عرفنا كده ايه فكرة الحمية الغذائية وهل هي فعلا بتعالج التوحد ولا لأ. احنا كده وصلنا لمرحلة ان هي ما بتعالجش التوحد، هي بتخفف من الأعراض. وده برضو بنلاحظه لو إنسان طبيعي وبدأ يظبط في أكله وبدأ يقلل من حاجة معينة أو ياخد باله من أكله، بيلاحظ فرق في نشاطه، بيلاحظ فرق كمان في عمليات الهضم، وكمان بيحس إن هو فاق أكتر وبدأ يعني يتغير كنفسيا. فدي فكرة الحمية الغذائية ولا أكثر ولا أقل. فأتمنى أكون وضحت لك الفكرة كلها. وخلي بالك موضوع الإمساك ده فعلا بيأثر على نفسية طفلك وعلى المود بتاعه وعلى عصبيته وعلى تركيزه وعلى انتباهه وعلى استيعابه، يعني ان هو اصلا ما بيبقاش مركز من كتر الألم اللي هو فيه وان هو قاعد مش مرتاح. اتمنى اكون فدتك في فيديو النهارده. ما تنسيش تعملي اشتراك في القناه وتدوسي على الجرس وتختاري الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلك على طول وتقدري تتابعيني. كان معاكم اخصائيه تخاطب بسمة حسين.